نمروا الان الى مثال. دونك نعتبروا مثلا بعض النقط، ناخذ في المره الاولى النقطه ا، نعطي هذا الموضع هذا النقطه ا. دونك كما كنلاحظوا هنا النقطه ا عندها الاحداثيات في هذا المعلم هذا عندها 2 0. دونك لدينا ا احداثيتها 2 0. اذا اللاحق ديال النقطه ا الى سميناه العدد العقدي زد ا، الشكل الجبري ديالو غادي يكون هو 2 نورمالمون عندي زائد 0 في اي، بلا ما نكتبها لنا 0 في اي هي 0. و نعتبر شي نقطة بي أخرى، شي مثال آخر هنا نديرو بي هنا مثلا، ناخدو سي هنا، ناخدو دي. بي الإحداثيات ديالها في الأفصول هو 0، في الأرتوب هو 1. إذا اللاحق ديال هاد النقطة بي إلا سميناه زد بي، الشكل الجبري ديالو غيكون هو 0 زائد 1 في إي، بمعنى هو إي. النقطة سي الإحداثيات ديالها هما ناقص 2 0. إذا اللاحق ديال النقطة سي هو زد سي يساوي ناقص 2. و دي اللاحق الإحداثيات ديالها هما 0 في الأفاصيل وناقص 2 في الأراتب. إذا اللاحق ديال النقطة دي اللي هو زد دي يساوي ناقص 2 إي. دونك ديما أي نقطة كتكون في هاد المحور الحقيقي ديما اللاحق ديالها كيكون عبارة عن عدد حقيقي. كذلك أي نقطة كتكون في هاد المحور التخيلي، إذا اللاحق ديالها كيكون عبارة عن عدد تخيلي صرف، بمعنى ما كيكون فيها الشكل ديال العدد في إي. كما كنلاحظوا هنا هاد بي اللاحق ديالها هو إي، شتي عدد في إي، 1 في إي. دي اللاحق ديالها هو زد دي اللي هو ناقص 2 إي. دونك هادو دابا كيتسموا أعداد تخيلية صرفة، يعني الجزء الحقيقي ديالها منعدم. في حين هاد الأولين هادو هاد الزد أ و الزد سي هما أعداد حقيقية، أعداد حقيقية جزءها التخيلي منعدم. يلا هنا التتمة ديال المثال. إذا إلا كان مثلا مطلوب عندنا نحسبوا المسافة أو بي أو أ أو بي أو سي أو دي، دونك كيفاش نحسبوا هاد المسافات؟ يلا عبرنا على هاديك الساعة، قلنا أن المسافة أو أ هي المعيار ديال واحد العدد العقدي اللي كيكون اللاحق ديال هاد النقطة اللي عندي هنا هي أ، بمعنى ندير المعيار ديال زد أ اللي كيساوي المعيار ديال زد أ، بمعنى المعيار شكون هو زد أ عندي هنا هو 2. المعيار ديال 2 هضرت عليه ديك الساعة، المعيار ديال عدد حقيقي موجب مباشرة كنديرو فيه 2. أو بي هاد المسافة أو بي هي المعيار كذلك ديال اللاحق ديال هاد النقطة بي، يعني زد بي، وبالتالي هي المعيار زد بي هي إي يساوي. دونك نلاحظو هنا أو بي باين هنا أو بي شحال كتعطينا أو بي، المسافة ديال أو بي هي 1، يعني واحد أونيتي، شتيها المسافة أو بي هي 1. دونك أنا هنا راه عارف بلي غنلقى في المسافة هي 1. كما شفنا هنا أو أ راه باينة كتساوي 2، ولقيناها كذلك باستعمال المعيار ديال العدد العقدي ديال ديك النقطة أ. دونك المعيار ديال إي هذا يعطينا 1. المسافة أو سي هو المعيار ديال زد سي اللي كيساوي المعيار ديال ناقص 2 ناقص 2 سالب، بمعنى نردها موجبة هي 2. أو دي هي المعيار ديال العدد العقدي زد دي اللي كيساوي المعيار ديال ناقص 2 إي اللي كيساوي. نشوفو هنا المسافة أو دي، ها هي شوفو المسافة أو دي، المسافة ديالها شحال تعطينا؟ هاد المسافة أو دي باينة فيها 2 ديال لي زونيتي هنا، بمعنى تعطينا 2، دونك تعطينا 2. أنا ديالي كتعملني مزيان باش ناخدها كملاحظة، ناخدها كملاحظة عافاكم، كتعملني هادي وهادي في الحالة هادي، بمعنى إلا كان عندي العدد العقدي تخيلي صرف. دونك شنو غادي ندير هنا؟ مثلا باغي نديرو المعيار ديال أ إي، يعني شي عدد في إي.
شنو يساوي عندي؟ يساوي عندي جوج حالات ممكنة. يساوي عندي هادشي إلا كان موجب قطعا، يعني هاد العدد فاش ضربنا إلا كان موجب قطعا غنقول مباشرة هو يساوي ناقص إلا كان عندي داك العدد سالب قطعا. هذه هي الملاحظة اللي غادي نزيدو هنا. دونك إلا قلنا مثلا المعيار ديال 3 شكون هو هنا هو 3، وبالتالي المعيار هنا غادي يعطينا مباشرة 3. قلنا لك شكون هو المعيار ديال ناقص 5 شكون هو هنا هو ناقص 5 سالب. إلا كان سالب هاد المعيار اللي بغينا حنا راه كيعطينا مباشرة ناقص بمعنى نديرو ناقص ناقص 5 يعني 5. ندوزو دابا للتتمة ديال المثال، نحاول نجمع فيه كلشي. هذا درنا دابا المعيار، ندوزو دابا للعمدة. راه دابا إلا طلب مني نلقى لارغيومون ديال العدد العقدي زد لارغيومون ديال العدد العقدي زد يعني عمدة العدد العقدي زد دونك انا حسب التعريف كنعرف ان عمدة العدد العقدي هي احد قياسات الزاوية الموجهة. خصني نعقل على هاد الزاوية او متجهة وهنا كندير ديك النقطة. مثلا قال لك لارغيومون ديال زد اش غنقول ليه؟ غتساوي عندي احد قياسات الزاوية الموجهة متجهة او، وهنا كنحط ديك النقطة. اش من النقطة اللي ندير هنا؟ هي الصورة ديال هاد العدد العقدي. شكون هي الصورة ديال هاد العدد العقدي؟ هي النقطة بالتالي هنا ندير هنا نجي دابا للشكل اللي عندي هنا، نشوفو هاد المتجه ها هي نديرها بالاحمر، هي المتجه والمتجه المتجه كاينه معنا في نفس الاتجاه. شتي بجوجهم كيشوفوا في نفس البلاصه. مثلا هي بالاحمر هي كتشوف لهاد الجهه، والمتجه حتى هي كتشوف في نفس الاتجاه، عندها نفس المنحى ونفس الاتجاه. دونك شحال هي قياس هاد الزاويه هادي؟ شحال هي قياس ديالها؟ هو صفر. احد قياسات هاد الزاويه الموجهه هو صفر. ولكن كون كنديرها بحال هكا كاينه فهنا هكا، وهاد المتجهه كاينه العكس ديالها يعني في المنحى الاخر بحال هكا. هنا دابا تعطينا قياس الزاويه الموجهه هي نصف دائره، بمعنى تعطينا بي. دونك في الحاله اللي هضرنا عليها هنا عندهم نفس المنحى ونفس الاتجاه، اذا قياس او احد قياسات هاد الزاويه هو صفر. دونك غنرجع لهنا غنقول ليه، يعني كنقولوا احد قياسات، بمعنى انا هنا نقدر نقول ليه نكتب القياس على شكل الموافقه بترديد دو بي. لارغيومون ديال زد سيوافق احد قياسات الزاويه الموجهه او بترديد دو بي. الشيء الذي سيوافق ان قلنا هنا تعطينا صفر بترديد دو بي. نمروا الان الى مثال اخر. لارغيومون ديال زد بي غيوافق ليا حسب التعريف دائما احد قياسات هاد الزاويه الموجهه اللي قلنا هنا غادي ندير عاوتاني ونفكر في هاد النقطه. ديما هاد النقطه عافاكم ياك، هاد النقطه اللي كتكون هنا هي الصوره ديال العدد العقدي، او بعباره اخرى هاد العدد العقدي اللي عطاك هو هنا راه ديما كيكون لاحق ديال واحد النقطه اللي كتعرفها. دونك هاد الزد بي هو اللاحق ديال من النقطه ديال النقطه بي، بمعنى ندير هنا النقطه بي. دونك الا تمكنت نحدد احد قياسات هاد الزاويه الموجهه او بي، بالتالي غنكون حسبت العمده ديال هاد العدد العقدي زد بي. دونك بترديد دو بي سيوافق. دونك نجيو دابا الشكل متجه ها هي بالاحمر دائما، متجهه او بي ها هي متجهه او بي دابا دايره بحال هكا. شفتها كتشوف الفوق متعامده مع هاد المتجه اللي بالاحمر اللي هي دايرين بحال هكا، دايرين بحال هكا. متجهه او بي وهي المتجهه متعامدتان. وكيفاش كنجي من متجه نحو المتجه او بي؟ كنجي في هذا المنحى هذا، كنجي في هذا المنحى هذا اللي هو عكس عقارب الساعه. كنجيب هكا، بمعنى
الاشاره ديال هذا القياس اللي غنعطي غادي يكون اشاره موجبه، بمعنى هي بي على 2. كنجيب زاويه قائمه بالراديان هي بي على 2 وفي المنحى المباشر، وبالتالي غنجي نكتب هنا ستوافق بي على 2 بترديد دو بي. الارغيومون ديال زد سي سيوافق. دونك نشوفوا دابا دائما حسب التعريف احد قياسات الزاويه الموجهه يو او، كندير بحال هكا وندير بترديد دو بي. هنا كنحط ديك النقطه اللي هي الصوره ديال زد سي اللي هي النقطه سي. دونك نشوف دابا يو قياس الزاويه الموجهه يو او سي، يو او سي هيا دابا دايره بحال داك المثال اللي قلت ديك الساعه. او سي فين كاينه؟ المنحى ديالها هو هذا او سي، و يو كاينه في هاد الجهه هادي، المنحى ديالها العكس. الوغ هنا الزاويه مستقيميه، شتا هي زاويه مستقيميه والمنحى مباشر. كيفاش كنجي من يو للاو سي؟ يعني كيفاش كنجي من هاد الستيلو الزرق لهذا اللي بالكحل؟ كنجي في المنحى المباشر هكا بنصف دائره، بمعنى بي، او نقدر نجي لها كذلك في المنحى غير مباشر، نقدر نجي لها بهكا. فهم؟ الا جيت بهكا تولي عندي ناقص بي. دونك هادو بجوج اجوبه صحاح، سواء بي سواء ناقص بي. وبالتالي غندير هنا بي بترديد دو بي. اخر مثال لارغيومون ديال زد دي غيوافق ليا قياس الزاويه الموجهه يو او دي بترديد دو بي. يلا نشوفو الشكل. هاهي المتجه يو دائما في بلاصتها ما كتبدل لي بالاحمر. ها هي دابا هنا المتجه او دي دايره بحال هكا، كتشوف لتحت. هادي او دي كتشوف لتحت، شتي؟ اذا كيفاش غنجي من هاد المتجهه دي بالاحمر يو نحو المتجهه او دي؟ دونك دايره بحال هكا، يو او دي غادي لتحت ومتعامدين. دونك باش نجي من يو لاو دي، اول حاجه المنحى غنجي في المنحى غير مباشر، يعني لان غنجي مع عقارب الساعه، وبالتالي الاشاره اللي غادي ندير ناقص. مزيان. وقياس هاد الزاويه تعطينا بي على 2 بالراديان، وبالتالي غتعطينا في الاخير ستوافق ناقص بي على 2 بترديد دو بي. اذا كخلاصه، الى عطيتك مثلا عدد عقدي، مثلا نسميه زد واحد يساوي جذر 2، قلت لك حدد لي المعيار ديالو، غتجي مباشره تقول لي المعيار ديال زد 1 يساوي جذر 2 حسب الخاصيه درنا ديك الساعه. قلنا راه الا كان هذاك موجب، عدد حقيقي موجب، راه المعيار ديالو هو نفسه. اما الا قلت لك عطي لي لارغيومون ديال العدد العقدي ديال زد 1، غتقول لي هذا سيوافق 0 بترديد دو بي. دونك هذا المثال الخلاصه الاولى. مثال اخر، الا قلت لك مثلا زد 2 يساوي 5 اي، دونك المعيار ديال زد 2 عطينا مباشره 5. شتي كناخدو ديما هاد هذا اللي عندي هنا في الحاله الا كان موجب، والعمده لارغيومون ديال زد 2 غيوافق ليا دائما بترديد دو بي، وكنعطي القيمه هنا 5 اي. 5 اي بحال هكا، 5 اي غتكون هنا، غتكون في المحور التخيلي وكاينه الفوق، بمعنى العمده هو قياس الزاويه الموجهه يو او ديك النقطه، بمعنى يجي دائما بي على 2. دونك انا نديرو هنا بي على 2. زد 3 الا كانت كتساوي مثلا ناقص 1، دونك المعيار ديال زد 1 زد 3 عفوا هادي يعطينا هذا عدد حقيقي سالب، وبالتالي المعيار ديالو غنردوه موجب، غيكون هو 1. والعمده ديال زد 3 غيوافق ليا دائما بترديد دو بي، وهنا كنحط القيمه ديالو. شكون هو هذا العمده هنا؟ ردوا البال، هنا هو عدد حقيقي سالب قطعا، بمعنى عدد حقيقي سالب يكون في المحور الحقيقي، وسالب بمعنى يكون في هذا النصف المستقيم. دونك اي نقطه خديتها هنا، اي نقطه خديتها دائما نلقى قياس الزاويه الموجهه يو
او ديك النقطه كتعطينا دائما زاويه مستقيميه، شفتها زاويه مستقيميه، وبالتالي قياس ديك الزاويه تعطينا بي. اذا هنا نديرو بي. الحاله الاخيره اذا كان عندي زد 4 يساوي ناقص 7 اي، هذا عدد تخيلي صرف، المعيار ديالو يساوي داك ا اللي مع اي، اذا كان سالب غنضربو في ناقص بمعنى نردوه موجب هو 7، والعمده ديال العدد العقدي زد 4 سيوافق دائما بترديد دو بي، يوافق لواحد القيمه. هذيك القيمه هنا شكون هي؟ هذا تخيلي صرف، اذا الصوره ديال هذا العدد العقدي غتكون كتنتمي للمحور التخيلي، غتكون هنا. وبما ان داك العدد اللي مع اي يعني جزء التخيلي سالب، دونك غتكون في هذا النصف المستقيم هذا او لتحت هكا، وبالتالي يو متجه يو او ديك النقطه غتبقى ديما تعطينا هاد قياس هاد الزاويه هادي، شتا اللي هي ناقص بي على جوج. الهدف ديالي هو انكم اي حاله من هاد الحالات الاربعه اللي عندنا هنا هما حالات خاصه، إن تلقى شي حاله من هاد الحالات وكنتي محتاج انك تحسب المعيار والعمده تعطيها بطريقه مباشره بحال هكا، بلا ما ترسم، بلا ما دير ديك القاعده ديال جذر مربع، بلا والو.